السلام عليكم خوتنا، اليوم ان شاء الله عندنا petite vidéo على la chaudière LM Leblanc. ان شاء الله نتمنوا يعني تدعمونا ان شاء الله في القناة تاع اليوتيوب ان شاء الله، باش نكون عند حسن الظن نتاعكم ونزيدو نبذلوا مجهود يعني قد ما نقدروا. ان شاء الله ربي ينفعنا اجمعين. اليوم عندنا une panne في la carte mère تاعها، كيما رانا نشوفوا عندنا une panne في la carte mère تاعها. هذه la chaudière راهي démarrer، تمشي كلش normal، عندها الغاز ما يتحلش، الغاز ما يتحلش. الغاز لو كان نتبعوه كيما هنايا، كيما رانا نشوفو هنا، نتبعو هنا راح نلقاو deux relais، هذا جوج les relais تاع الغاز، parce que ها هي l'alimentation تاع الغاز تاع bloc الغاز. كي نديرو ال bloc تاع الغاز منا direct راح يشعل normal. عندنا les relais هذو، vérifiينا les relais لقيناهم مليح، تسمى كاينه حاجة اللي من ورا les relais، كاينه حاجة اللي راهي قبل les relais مش تطلق لهم باش يديروا contact اللي يطلقوا لهذا. صافي automatiquement لازم نحيو حنايا هذه la carte، نديرو لها révision، لازم نديرو لها révision ونشوفو ترى ال pièce اللي راهي محروقة فيها نبدلوها ان شاء الله. ان شاء الله بربي تولي تمشي ونحيو المشكل. والمشكل هذه يعني صرا لها المشكل من الماء، هذه راهي ساح عليها الماء، قاسها الماء. و c'est pour ça نقولوا حنا les plombiers يعني هكذا تكون تخدم في la chaudière ولا تخدم، ثبت الخدمة نتاعك باش ما ديرش les fuites للناس، ما ديرش. درك انت تجي تخدم تاع la chaudière تخلي une fuite راح تقيس la carte mère. La carte mère راهي تسوى 1800، تسوى 1500، راهي automatiquement راهي يعني تكون خسارة ليك ولا لمول الدار. و même temps زيدو يخلطو، كاين اللي يخلط هاد les switch هادو، قال لك هادو les switch باش ما يوليش يروح لها ال programme، هما راه ما عندهم حتى معنى. قاسها الماء يعني normalement خليها تنشف ومن بعد تفيريفا برك est-ce que les pièces اللي راحوا لها. Chaudière LM Leblanc يعني ناجحة la chaudière هذه، يعني ننصح بها الناس بزاف. La chaudière هذه ناجحه، chaudière باهيه ناجحة صحيحه يعني وتقضي شغل، تقضي شغل مليح. وربي يعاونكم ان شاء الله، وربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء وهذا البلاء هذا اللي انا حصلنا معه، وربي يعاونكم. السلام عليكم.